السلام عليكم حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي امين. بهذا الفيديو تاع اليوم شويه متغير وشويه فيه لي كولور الصفراء اللي غاديره فيه حاله. اليوم ان شاء الله غادي نبدل. اليوم درت الميناج تاعي، درت ان غرو ميناج، وقلت اليوم ندير لون اصفر مع بينما رانا نشوفوا في الصباح هذيك السميشه الحاره اللي تجي تعاود تروح. سما صادون نقول البنات باش ندير اللون، نغير اللون تاعي في الصالون تاعي البنات. نمشيو نقول لكم شاني شاريه كامل في اللون الاصفر البنات، قعدوا معايا. فوالا هيا هنايا الحيه البنات. نقعدوا هنايا فوالا. شوفوا البنات راني شاريه صحه سوبالا بابي، لي سيرفيات تاع بابي، وكاين في اللون الاخضر. هذا اللون الاخضر ما زدتش مع اللون الاصفر البنات، غير هادو لي طاش شغلين طاش، هذا ما كان سينو ما كاينش صح. هادو خاطي اللون الاصفر، هادو جينا نستعملهم بزاف. فوالا قلت لكم شيت لي باي صح، لي باي في اللون الاصفر جات على حسب اللون. وعندي هنايا صح هادو ماشي سات دو طابل بنات، هادو سان ديكوراسيون زعما قالك ينباعوا عند اكسيون. لي سات دو طابل يجون بلاستيك، هم حاطينهم في جيفي يديروا 3 غول الوحده. فوالا بصح انا دي فوا نستعملهم دي سات دو طابل بنات. وكاين هادو ثاني بلاستيك تاع الطابله، جاي شغل كما قلت لكم انايا بلاستيك، بصح تقدروا زعما تقدروا تستعملوا فيه عده مرات. ولكن اللي عندها الدراري وكامل زعما غير تجمع وطويل حاشاك لابوبيل وسلام، باسكو في ساعه يخسروا. بصح انايا استعملت واحد تقريبا شهر عمدان كومبلي العام اللي فات ونستعمل فيه. وشيت هنايا لي سيرفيات هادو اللي كنت وريتهم لكم عند بابو. وشيت شوما دو طابل، شومان دو طابل من عند اكسو دير دور 99. صح باش نغير انايا الصالون، غيرت شويه هادو السرابه تاع الخبيز تاع الماكله، تاع الماكله وتاع العجين وكامل. باسكو انا عندي هادو في نوار بلون، الوغ مع عندي الكوزينه والصالون متلاصقين، سمحت الكوزينه نزيد لها هذيك لي طاش جون. فوالا وشي زوج تاع لي اوز دو كوسون كما كتشوفوا من عند اكسون ثاني، انو 99 في الوحده. هكا نعطيكم السعر بالك نتوما تعجبكم نتوما. هاليكم البنات 40 40 فوا 40 سنتيمتر البنات، جايين على حساب الوسيد اللي عندي في الدار. فوالا كما قلت لكم بان ما درت الميناج تاعي اليوم، درت ان غرو ميناج البنات مع كانت هذيك السميشه الحاره العزيزه. الوغ كلشي خرجته وكلشي نقيته. الوغ كما دركا غادي نبلاصيه في اللون الاصفر ان شاء الله. مازال باقي لي زوج صوالح هكا ولا ثلاثه في اللون الاصفر خصني نشريهم، مازال ما جبرتهمش، دوك نجبرهم باذن الله ان شاء الله. فوالا البنات شوفوا كبيره فرشمون ما شاء الله. عباكم اللون الاصفر يمد لنا واحد الطاقه يا البنات، واش نقول لكم اون فوا حليته واحد تغيير جا تو سويت. فوالا عندي هذا البلاستيك تاع الطابله كما قلت لكم، باسكو انا ما نبغيش ندير الطابله فيها البلاستيك كما قلت لكم، عاودت لكم خطاي فاتت اشاك فوا ندير اشاك فوا يروح لي. تسمى درسي هادو تاع كما تقدروا تقولوا جو طابل. فوالا غادي نديرها في الطابله هكا. بسم الله. شوفوا البنات كي جا داير، جا شبابه. عطيوني رايكم نتوما البنات. عطيوني رايكم انا اختكم. فوالا بانما اليوم درت طواسيري البنات، هذا ما نديرش شوما دو طاب باسكو الجون في الجون عاود بزاف. الوغ اليوم ندير غير لي سات دو طابل. فوالا ندير لي سات دو طابل اaujourd'hui، ولا بروشين فوا نتغير نبقى نغير ندير الشوما مع سات دو طابل ثاني تجي شابه الحاله. وهنا توجور هذا البلاطو تاعي العزيز تاع المرايه، راني نبان بزاف البنات. درت هنايا البلاطو وزدت فوق هذا الفاز البنات اللي درت فيه البابي الجون والفير. هنايا كنت درت هادو لي بابي البنات، لي سيرفيات تاع البابي اللي نمسحوا بهم يدينا، درتهم باش ما يبانوليش هذاك الورد الصفر الكرعين تاعها كما حنا نقولوا بالعاميه تاعنا، ما يبانش في الفاز ترونسبارون الروحه خاوي. فوالا الوغ درت له بابي سون بالا دي بابي لي سيرفيات. وهنايا بالنسبه للسرابت البنات، السرابت غادي ماشي السرابت ما نقدروش نميلوا عليهم هذوك تاع السما هادو نقدروا نميلوا عليهم، السما غومبلاسيتهم مع داك الجون اللي نقد نميل عليهم.
فوالا البنات، عطيوني رايكم. شوفوا البنات، اللون الاصفر فرانشمون عطاني واحد الطاقه ما شاء الله في الصالون تاعي. كما تشوفوا الكنابي تاعي انا مغلفاته بلي بلاد هادو الصوالح، ما نخليش يبان باسكو الكوير مع البرد على بالكم كتجمعوا عليه، ما راكمش الاز البرد كامل. الوغ هنايا كما شفتوا قلعت غير، خليت غير دوك الوسايد تاع السماق هادو. وهاي هنايا عاود تجي مع الزوجه هنايا. شوفوا هنايا البنات تبارك الله. فوالا اللي في خاطرها حاجه اللون يخرج لها على قلبها وترتاح فيه، ما كما حنا نقولوا تحطه ديره وتفرحي نفسها وتفرح الناس اللي معاها والناس اللي يجيوها. البنات ما تخليو حتى حاجه في قلوبكم. ولا حبيباتي، دوكا نمشيو للجهه الثانيه. بانما هنا البنات كما شفتوا عاديره هنايا اللي بلاد هادو لي سيرفيات تاع اكسيون في الغوص. هادو انا الشغل ديالهم كيما لي ناب، كما قلت لكم نهار اللي شريتهم نهار في الاول، بالك الاوائل الفيديوهات الاولى في القناه تاعي. كما قلت لكم انا هذه ديك زيرو مو ماشيه والمهم نمشي راه مورايا. فوالا قلت لكم كنت دايرتهم في الغوز. هادو الشغل درتهم كيما لي ناب. الوغ غادي نقلعهم ونرفدهم، نصبرهم ونرفدهم. ولا هذه السبحه البنات كنقول لكم شحال في عمرها، ما تامنوش عقلكم البنات. هذه تحنينتي الله يرحمها. فوالا هنا غادي نقلع هادو وندير هادو الصوفه اللي كنت شريتهم عند بابو. شغل نديرهم لي ناب باسكو هادو على بالكم الكتان تاعهم يزلق، هذا ما يمسح ما والو. فوالا هذه المفاجاه اللي كنت نهضر لكم عليها، قلت لكم غادي ندير ان بروغرام ان شاء الله ونوجدها لكم. فوالا دوكا غادي نمسح. قلت لكم نمسح هذه مصباح نسيق المسح، وحنا عقلنا غير مع المسح ونسيق. غادي نبدل هادو تاني. وحاجه اللي راني مضروره فيها، هادو البنات تاع الصديقه تاعي مسكينه الله ربي يحفظها وربي يشافي لها ميمتها ان شاء الله، اللي راها مسكينه ميمتها راها في حاله لا يرثى لها مسكينه، ربي يشافيها لها. كانت جابتهم لي من المغرب. الوغ ما سخيتش بهم كما قالت هي، ولكن كما قال لي راجلي خليهم، لكن حبيبتك وعزيزه عليك خليهم لها، خليهم هنا في الصالون. انا قلت لا لا غادي انت المعززه عليا، غادي نخليهم في لاشوم تاعي ان شاء الله. فوالا كما تشوفوا هنا درت فوالا عاود مسحت البنات كامل. غير هادو لي طاش ما بغوش يروحوا لي، سبحان الله معيت فيهم. وغزمو راني مغطيه كما حنا نقولوا. الوغ كما قلت لكم هنايا دايره الصفر، دايره هاد لو بلاطو تاع اكسيون، بليس دايره هاد البوجوار تاع اكسيون ثاني مقشوب ليكم سينو وجهي يبان. وعندي هاد الشمع ثاني كنت شيتهم عند اكسيون في اللون الاصفر. كما عاقلين العام اللي فات شيتهم في اللون الغوز، كنت هابله على الغوز. الوغ اليوم جات في اللون الاصفر. غادي نحطها هكا ونوريها لكم. فوالا البنات انا ما بغيتش نقلع لهم هاد الكارت البنات، صافي ديكور جاني كيما شغل ديكور شغل مرشوم. فوالا سي بور سا انا ما نقلع لهمش، تحسبوا تقولوا بالك ما تفهم لهمش ولا سينو نقلع لهم ما يعجبوني هكا شغل برودي. فوالا وهذا جبتهم هاد العام معايا البنات من البلاد، من الجزائر. الناس دايره لي بوجي باش هذا وحنايا دايرينهم باش نخبيو فيهم الصوالح. فوالا قلت لكم هادو جبتهم معايا ثاني من الجزائر، كيما دوك جبتهم لي صاحبتي من المغرب. وانا جبت هادو تاع السمعه هكا، يبان لي مانيش عارفه هذه وين. المهم هنايا غادي نقلع عاود الجهه الثانيه ودوك تشوفوا. شوفوا البنات هذه الجهه الثانيه اللي مقابله الاخرى اللي درتها. كنت قلعت هذه في اللون الابيض، كنت قلعت هذاك ثاني في اللون الغوز، ودرت هنايا الجون، وهذه في البلون، وهذه في الارجون ثاني، والشمعه ثاني من الفوق راني نخفف سخف راني نبان البنات. فوالا فوالا البنات. وهنا توجو عندي حلبه فاكوتي البنات، وعندي الفيكس هنا تاعي البنات دايرته هنايا على جالها على صوغ هاد المرايات اللي نباعو في اكسيون ثاني. وعندي هنايا بقات لي وحده سربيسه، دوك نشوف كاش ما ندير فيها تاني ديكور، بغيت نديرها تحت هادو بصح لا ابخي ما يجوش هادو جايين هكا كلاس كما حنا نقولوا جايين هميين. وهنايا هكا باش نعطيكم تاني الذوق البنات اللي تبغي تشري هادو بزاف اللي بغاو يشروهم وتقول لك كيفاش نزينوا بهم. شوفوا انايا لي زيدي اللي كان عندي في راسي، شوفوا واش درت بهم. شوفوا درت الكحله في الوسط وزدت لها نتيت ميغوار هادو، وهادي في البيض ثاني. هادو ما كرهتش كان جبرت في اللون الاصفر، لو كان جبرت في اللون الاصفر ثاني نشريهم ونديرهم بلاصه هادو. دوك ندبر نجبرهم. قلت لكم مازال خاصني واحد دو 3 تروك في اللون الاصفر ان شاء الله ونشريهم. فوالا
شوفوا البنات هنايا هادو كيما قلت لكم اللي شفتهم عند اكسيون تقدروا ديرهم حتى هكا سا دو طابل. فرونشمون جاو شابين مع اللون الاصفر. نقول لكم حاجه البنات، والله العظيم من غير درت اللون الاصفر الصالون تاعي تبدلت، عطاتني واحد الطاقه وكما قلت لكم ما شاء الله ايجابيه. وان شاء الله اللون الاصفر ضوها علينا ويضوها عليكم نتوما ان شاء الله، وجميع المسلمين كافه ان شاء الله ربي يضويها عليهم. وعلى حبيباتي كما تشوفوا اللون الاخضر تاني جا شباب معاه. انا الاخضر تاني بالك في الربيع هكا في البخانطو ولا ان شاء الله دوك نزيد معاه شويه تاني في اللون الاخضر، غير هكا لي طاش تاع فيت فيو صاي اللون تاع الصيف كما حنا نقولوا. وكنت بدلت تاني لي غيدو البنات كما شفتوا، بدلت لي غيدو، درت في اللون الابيض مع الارجون ودرت لي هذاك الفوال في الوسط. ولا حبيباتي وهنايا باش نختم معكم هذا الفيديو تاع اليوم ان شاء الله البنات. كنت شيت دروك هاد لا بلانت ما عند ليدل، راهم دايرهم في تخفيضات دورو 39 البخي ريزونابل البنات. وهذا البوت تاعه شغل جاي شغل تاني تاع جو طابل. فوالا ان شاء الله هذا اللون الاصفر ان شاء الله كان عجبكم حبيباتي، وإلا عجبكم وإلا حاجه نقصت ولا ماذا بكم نتوما تعاونوني في اللايكات تاعكم ودعموني حبيباتي. ربي يدعمكم ان شاء الله بالخير ودعوي الخير ان شاء الله يا ربي. حبيباتي من هذا المنبر نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.